بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله وسلم تسليما. اللهم لك الحمد على ما جرى به قضاؤك في أوليائك الذين استخلصتهم لنفسك ودينك، إذ اخترت لهم جزيل ما عندك من النعيم المقيم الذي لا زوال له ولا اضمحلال بعد أن شرطت عليهم الزهد في درجات هذه الدنيا الدنيا وزخرفها وزبرجها، فشرطوا لك ذلك وعلمت منهم الوفاء به فقبلتهم وقربتهم وقدمت لهم الذكر العليم والثناء الجليل، وهبت عليهم ملائكتك وكرمتهم بوحيك ورفعتهم بعلمك وجعلتهم الذرية لك والوسيلة إلى رضوانك، فبعض أسكنته جنتك إلى أن أخرجته منها، وبعض أملته في فلكك ونجيته ومن آمن معه من الهلكة برحمتك، وبعض اتخذته لنفسك خليلا وسالك لسان صدق في الآخرين فأجبته وجعلت ذلك عليا، وبعض كلمته من شجرة تكليما وجعلت له من أخيه ردا وبزيرا، وبعض أولدته من غيره آتيت البينات وأيدته بروح القدس، وكل شرعت له شريعة ونهجت له منهاجا وتخيرت له أوصياء مستحفظا بعد مستحفظ من مدة إلى مدة إقامة لدينك وهجة على عبادك، ولئلا يزول الحق عن مقره ويغلب الباطل على أهله، ولا يقول أحد لولا أرسلت إلينا رسولا منذرا وأقمت لنا علما هاديا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى، إلى أن انتهيت إلى حبيبك ونجيبك محمد صلى الله عليه وآله، فكان كمن تجبته سيد من خلقته وصفوة من اصطفيته وأفضل من اجتبيته وأكرم من اعتمدته، قدمته على أنبيائك وبعثته إلى الثقلين من عبادك وأوتعته مشارقك ومغاربك وسخرت له البراق وأرجت به إلى سمائك وأرجت بروحه إلى سمائك
وأودعته علم ما كان وما يكون إلى انقضاء خلقك ثم نسرته بالروح وأففته بجبريل وميكائيل والمسممين من ملائكتك وبعثته أن تظهر دينه على الدين كله ولو كره المشركون وذلك بعد أن ببأته مببع صدق من أهله وجعلت له ولهم أفضل بيت وذا للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيها آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا وقلت إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ثم جعلت أجر محمد صلواتك عليه وآله مودتهم في كتابك فقلت قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى وقلت وسألتكم من أجر فهو لكم وقلت ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا فكانوا هم السبيل إليك والمسلك إلى رضوانك فلما انقضت أيامه أقام علي بن أبي طالب صلواتك عليهما وآلهما هاديا إذ كان هو المنذر ولكل قوم هاد فقال والملأ أمامه من كنت مولاه فعلي وأن كنت اللهم والي من والى وعادي من عادى وانصر من نصر واخذل من خذل وقال من كنت أنا نبيه فعلي أميره وقال أنا وعلي من شجرة واحدة وسائر الناس من شجر شتى وأهله مهل هارون من موسى فقال أنت مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه لا نبي بعدي فزوجه ابنته سيدة نساء العالمين وأهل له من مسجده ما خلل وسد الأبواب إلا بابا ثم أوداه علما وحكمة فقال أنا مدينة وعلي بابها فمن أراد المدينة والحكمة فليأتها من بابها ثم قال أنت أخي ووسي ووارثي لخمك من لخمي
و دمک و سلمک سلمی و حربک حربی و الایمان مخالط لحمک و دمک کما خالط لحمی و دمی و انت غدا علی الارض خلیفتی و انت تقضی دینی و تنجز عداتی و شیعتک علی منابر من نور مبیضة وجوههم حولی فی الجنة وهم جیرانی ولولا انت یا علی لم یعرف المؤمنون بعدی و کان بعده هدى من الضلال و نورا من العمی و حبل الله المتین و صراطه المستقیم لا يسبق بقرابة في رحم ولا بسابقة في دين ولا يلحق في منقبة من مناقبه يهدو هدو الرسول صلى الله عليه وآله ويقاتل على التأويل ولا تأخذوا في الله لومة لائم قد وتر فيه سناديد العرب وقتل أبطالهم وناوش ذوبانهم فأودع قلوبهم أحقادا بدريا وخيبرية وهنيريا وغيرهن فذبت على عداوته وكبت على منابذته حتى قتل الناكثين والغاستين والمارقين ولما قضى نهبه وقتله أشقى الآخرين يتبع أشقى الأولين لم يمتثل أمر رسول الله صلى الله عليه وآله فلا دين بعد الهادي والأمة مسرة على مقتهم واجتمعت على قتيعة رحمهم وإقصاء ولدهم إلا القليل ممن وفى لرعاية الحق فيهم فقتل من قتل وسبيان فقتل من قتل وأغسي من أغسي وجرى القضاء لهم بما يرجى له حسن المثوبة إذ كانت الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين وسبحان ربنا إن كان بعد ربنا لمفعولا ولن يخلف الله بعده وهو العزيز الحكيم فهذا الأتائب من أهل بيت محمد وعلي صلى الله عليه وآله فليبكي الباكون وإياهم فليندب النادمون ولمثلهم فلتضرف الدموع وليصرخ الصارخون ويضج الضاجون ويعج العاجون أين الحسن أين
الحسن أين الحسن أين الحسن أين الحسن أين ابناء الحسين صالح بعد صالح وصادق بعد صادق أين السبيل بعد السبيل أين الخيرة بعد الخيرة أين الشموس الصالعة أين الأقمار المنيرة أين الأنجم الزاهرة أين أعلام الدين وقواعد العلم أين بقية الله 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 التي لا تخلو من العترة الهادية أين المؤد لقتدى بالغلوان أين المنتظر لإقامة الأمتبة الإباج أين المرتجى لإزالة الجور بالعدوان أين المدخر لتجديد الفرائض والسنن